شي اللي عندك مرا طيابه في المحل كتعرف الطيب. ياه، هذاك راه كنز عطاه لك الله. كاينش المزاح. تهلا فيها قد خايبة قد زينة قد كبيرة قد صغيرة. كتحمر لك وجهك قدام العائلة وقدام صحابك. جاو عندك حبابك دير لك ماكله تحمر لك وجهك. على رقبتي وما تشاليني حلوف الى الصداق ديالك نحطو لك فوق الطبلة طعنان. من نيتك. حنا ما عندناش واحد العصا سحريه باش غلب الله، نعلة الله وعليك. ما عندناش امكانيات باش ندعموا المازوت، ماليه مثقوبه. عبوكم الكلب. هاد الايامات تصر بزاف ورجلي خرجوا الشواري. سير السي عبد العزيز. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم حلقة جديدة. وهذه تحية خاصة للناس اللي كيتابعوا هذه القناة وكيتفاعلوا معها بزاف، شكرا لكم بزاف. الناس اللي كيبارطاجيو الفيديو مع صحابهم. المهم الاخوان ما نطولش عليكم، عطونا واحد like الفيديو وما تنساوش تفرجوا في هذا الفيديو حتى الاخر حيت غتموتوا بالضحك. ما نطولش عليكم، يلا بينا. اصغرتوا البنات. يورنا شي بوسه. جوجوني بالمعلم قلت نعيش معاه في الخير، هو عمر طباشير كيصحح الدفاتير. جوجوني بقوة ما نجي قلت معاه الفاجي، مسخيط عطيها الجرة ديما ما يتبرى. جوجوني بالشيفور قلتي الثرابية، هو فطر كان يدور انا طاب رجليا. جوجوني بالكفار قلت فيه ما يدار، لحم ما يدخلوا للدار معشيني عبد قليا. جوجوني بمول الحانوت قلت خيرو في ديا، هو عالريال يموت قدني بالشعريه. جوجوني بالخياط ندير جلابية، لحليات وباللي شاط دار ليا تحتيه. البنات مالين الصياطة المقزبات، البنات مالين الجينة المزيرات، البنات مالين سليبات المحريات، البنات مالين ستوريا المزلات، البنات تدوخوا منين تكونوا معكرات، البنات تتحمقوا منين تكونوا مقلشات، البنات تكيسوا على الشعرية بالرغلات، البنات تكيسوا على ولدي ومحيا غلات، البنات مالين ضحكة المقودات، البنات بنات هادو واحد جوج البنات، البنات بنات وحدة فيهم هي اللي بغات، البنات بنات شنو يا بنات؟ البنات بنات. ناري على بشر، ناري على بنادم، على بشر، ناري. بابا بابا قول لنا بشحال ال outfit ديالك. وقف وقف دور عندي ال outfit ديالك. الصنداله 100 درهم، الشورت الشورت من البال ب 20 درهم. هذه عطاني واحد الدري صاحبي، قول والله والله هي واحد الدري صاحبي مبادر مبادر كريدي باقي كيتسالوا بهم كريدي. لا لا دايرهم 2000 درهم. لا المكانة صح، المكانة شوية غالية صح والله، المكانة غالية تقريبا غنمشي 8000 ريال. Skibidi dop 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 yes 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 stip stibidi dip stibidi double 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 double. اصغرتوا البنات. ما بغى يتزوج، واش يتزوج مع وحده تدور في الزنقة مربيه ضفار بحال ديال النسر عامرين بالصباغه، ما تعجل ما طيب، تعطيها البيض بمطيشه والله لا طيباتو لك مزيان تاكلها في الزنقة. عاودي خليني ساكت، ما كاين زهر شاي ما كاين شويتيش. تعرف غير الكوارو. الكلاسي في القهوة والهضره الخاويه. مشاو البنات اللي كانوا بكري اللي تيتزوجوا وتصبر مع الراجل وتولد معاه ودير الكسكسه ودير الرفيسه ودير هذا، اش بقاو يديروا؟ هادو يطيبوا القلب. هادو ما ديال الجواج ما والو، خير الرجال يبقاو بلا جواج. عاودي خليني ساكت. شوفوا دابا نهار العرس كتلقى كلشي فرحان، كلشي ناشط، ما كتسمع غير خديجة ها المرضية، هكا يكونوا بنات رجال محضيه. دابا قاو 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 حتى من العريس ذاك النهار كيقولوا ليه مولاي السلطان مشرفينو، ما كتسمع غير ها منير يقطيب اللوز خليوه يدوز، ها منير والهواوي سامسونج لا خديجة اللي كواتك هي جاتك من الاول عالمينك غتكويك. كيسالي العرس الايام الاولى ديال الزواج نسابك كيديروا لك ديك السي قبل من السمية، كتولي كتسمع غير سلمي لينا على السي منير، تهلاي لينا بنيتي في السي منير. من حدك كتقدام كيحيدوا لك ديك السي، كيوليو يعيطوا عليك منير حرفية، شوية كيوليو يعيطوا عليك الروايجل، غادين وكيهبطوا لك في ال grade حتى كتولي ولد الحرام من فعله، شوية كيحيدوا لك ديك من فعله وكتولي ولد الحرام الصيك، ولد الحرام مقطر. شوف فين كنتي فين وليتي، من مولاي السلطان ولد الحرام. وفي الجانب الاخر من بعد ما كانوا يعيطوا عليك لاله خديجة كيوليو يقولوا لك مرت خونا، شوية ما كيبقاوش يسميوك، كتولي بالنسبة لهم نكره، ما كتسمعي غير ها هي ديك خيتنا جات، ها هي ديك خيتنا مشات، بسم الله الرحمن الرحيم ها هي جات تاني. من بعد ما كيبقاوش يحسبوك على البشر، كتولي محسوبة على الزواحف، كيوليو يعيطوا عليك اللفعه، ال niveau طلع دابا. واخر niveau كتوصلي ليه هو ملي كتولي كتمثلي القبيلة ديالكم اللي كتنتمي ليها، كيوليو يقولوا ها الدكاليه، ها المزابيه، ها المراكشيه جات. وشوفوا فين كنا وفين ولينا، كتولي هذيك المراة القبيلة كاملة ديالهم الله يخليها سلعه. رفعت الجلسة. ودير عقلك. الصيف مع خويا، داير راسكم واعرين مخيمين بلا بيا. مرت خويا حلي صحابيني ما غنعرفكش فين مخيمه، ديتي خويا وخيمتي به بوحدك بوحدك، ما عنده دار ما عنده عائلة ما عنده حتى شي حاجة. وحلا مرت خويا تصحابيني ما عرفتكش فينك. انا راه دايرة ال GPS لخويا وانت ما في اخباركش. يا ربي نحلم براسي كنتفاها، يا ربي غير نبرد شوية. خوتي وعلى امي انا جاية نديتيكتي فينكم. انت حلا مرت خويا راه غنعيط لخويا، راه غنعيط لخويا. الو الو خويا، مرت خويا اش كتجاوبي في تليفون خويا؟ تردي تليفون خويا لجيب خويا، ترى غنغوت، ترى حلي. نوريك، نوريك دابا. الو شوها تيفي، اجيو تفرجوا في واحد الجريمة قبل ما توقع. عنوان ناضي: فتاة تقتل مرأة اخوها لانها صيفت لوحدها. يا خليني ساكشه وبلا ما تجريني لهاد الهيت، شرف امي ما مربيش ونخاف عليك منه. لا تندوز الصيف معاكم، عد بالك مريقله هنا غنبات هنا. هنا هنا غنبات، هنا غنجلس تا وكان ديروا لي شي حل. الو الوالدة، جيتي خوتي والوالد عرفتم فين مخيمين، انا غنصيفط لكم ال localisation دابا. يلا راني ديك مطرقه، انا ديك مطرقه. علاش؟ غنشق لها وجهها من ال PC. لا ترزينا في PC يا صلاح. عندك الصحة ولا تعواجينا مطرقه. الولايات المتحدة الأمريكية تستورد من المغرب عددا من الصواريخ العابرة للمجرات والأكوان الموازية من طراز البراق، وأمريكا تطالب بمهلة للسداد. ألمانيا توقف صناعة سيارات الفولكسفاغن بسبب إغراق السوق بالسيارات المغربية من ماركة حمارنا. تم افتتاح جسر البحر الأبيض المتوسط الرابط بين المغرب وإسبانيا، والسلطات المغربية تتخوف من الهجرة العكسية السرية من إسبانيا نحو المغرب. إنجلترا تستورد 2,000,000 طن من القمح الصلب من المغرب، وتطالب الحكومة الإنجليزية المغرب بخفض أسعارها. السلطات المغربية تحبط محاولات تسلل لمهاجرين من ألمانيا تسللوا عبر الحدود الإسبانية، وبالأمس تم ترحيل مهاجرين سويديين إلى وطنهم. المغرب يعفي فرنسا من ديونها المستحقة جراء أزمة الجفاف والمجاعة التي اجتاحت الجمهورية الفرنسية. كان معكم في هذا الموجز الإخباري أبو السلوقية الزفاط.